في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها في كتاب مبين. وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء يبلغكم عملا. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور. ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم. هنا ما في مكان. حجي يلا هلا مشكلة حجي. تعال مكان هذا تعال مكان هذا. عدد لك الله. أنزل بعلم الله وأن